سليم مرحبا بك. مرحبا بك. خلينا على صفحتك الخاصة على الفيسبوك تهنئ النادي الافريقي وجماهير النادي الافريقي بالتأهل الى البلاي اوف. الحمد لله، أهنئ جماهير النادي الافريقي بالتأهل. كان صعب مش بالطريقة اللي تمنيناها، ولكن مازال البلاي اوف هو اللي باش يوصلنا للبطولة بحول الله. ومبروك على الافريقي وجماهيره في تونس بالكامل. يعني ثقة تامة، متأكدين رسميا من النادي الافريقي تأهل للبلاي اوف؟ طبعا اكيد متاكدين. فما قانون، فما نصوص مش ترجع. انا جاتني مكالمات عديده قالوا لي الرابطه مش تجتمع. قلت لهم من المعقول من الطبيعي كونه تجتمع الرابطه، لانه فما 3 فرق في نفس الترتيب وضعيه. بالنسبه للرابطه يلزمها تجتمع بعد ما تتكهنش هي بالنتيجه، بعد النتيجه، وما تنجمش حتى قبل زاده. يلزم بعد ما تشوف النتيجه تجتمع، ترجع للنصوص القانونيه، تلقى في القانون فما نص 22 تجبدوا وتطبقوا، تلقى الترجي الرياضي الاول والنادي الافريقي الثاني بناء على النص القانوني واضح. ما فيش حتى شك معناه. به الأستاذ فتحي المودي الخبير في القانون قال الحل يكون في وفاقه بمباراة فاصلة بين النادي البنزرتي والنادي الافريقي. ما قراءتكم وتقديركم للموقف هذا والقراءة القانونية هذه؟ والله اليوم القراءات كثرت والتأويلات زادت، وما نعرفش علاش. معناها ممكن حب لإعطاء رأي مخالف، ولكن نتمنى من الجميع كونه اليوم احنا بلادنا ما هيش ناقصه فوضى. فما قانون، فما رابطه، فما هياكل، والهياكل عندنا ثقه فيها كونه مش ترجع القانون وتطبقوا مقابله فاصله. ونسمع زاده كونه فما يقولوا ناس تتكلم يهني. اليوم انا نطلب من الجميع الالتزام واحترام الناس واحترام اللعبه. اللي يطلع واللي ما طلعش فما قانون هو اللي يفصل بين الجميع. ولا عمليه المزايده اللي قاعده تصير والضغط على هياكلنا ومحاوله الالتجاء بطرق اخرى للتعبئه في الشارع ما عندها حتى جدوى. وانا بصراحه عندي ثقه، اما نحذر زاده من التلاعب، من الضغط على الهياكل، التلاعب بالقانون. راهو النادي الافريقي اليوم بالنسبه لينا ترشحنا وما نحبوش ندخلوا حتى في جدل فيه. وانا كنت نتمنى حتى من الاطراف الاخرى تخرج تبارك للنادي الافريقي. ما فهمتش علاش عمليه ضغط قاعده تصير، في عمليه ضغط يحبوا يهزوا الموضوع يكبروه ويشكوا فيه. وانا نشوفها بعيده على الرياضه 100% العمليه. سيستم تعليقك على غياب اولمبيك الكاف وما يثار وما يقال حول المباراه هذه اليوم من فريقكم النادي الافريقي؟ اولمبيك الكاف الناس الكل تبعت العمليه، جاوا باتوا هنا، خرجوا قالوا روحوا من بعد رجعوا. هكا اولمبيك الكاف اليوم حرمتنا من مقابله كرة قدم اللي هي احنا لعبنا يمكن من 10 13 ولا قداش ماتش. الاولاد يحبوا يلعبوا، الناس حاضره مستعدين، تحرمنا. ولا الرادس يعملوا فيه في حصه تمارين، الله غالب. ولكن تاخذينا 3 نقاط نتاعنا حابين ناخذوها بالكره. هذا هو معناها قلقتنا العمليه، ولكن الله غالب ما عندناش منع. بالنسبه لكم سؤال اخير سليم، هل اتصلتم بالرابطه، هل اتصلتم برئيس الجامعه لاستبيان واستيضاح الموقف، خاصه انه مرحله التتويج قريبه يعني؟ لا احنا شوف اخويا عبدو، انا ما نجمش نتكلم من فراغ ونخرج لجماهير النادي الافريقي ونهناها بدون ما نكون متاكد. لانه نفس المستشارين اللي موجودين في تونس في المجال هم نفسهم اللي موجودين معناها، ونفس القانون كله مش يرجع للقانون اللي في الرابطه والمستشارين الكل اجتمعوا وحطينا احنا الاحتمال هذا. طبعا قبل حتى المقابله عملنا مجموعه احتمالات، من الاحتمال هذا اللي اكيد يرشحنا. معناها احنا الاحتمال الربح الانتصار على اولمبيك الكاف يرشحنا في جميع الحالات، ما نترشحوش كان خسرنا مع الكاف. واضح. شكرا للسيد سليم الرياحي رئيس النادي الافريقي على كل هذه. سي مهدي مرحبا بك. مرحبا يا سيدي، مرحبا بالنسبه في موزايك الكل. اولا مبروك الفوز اليوم على شبيبه القيروان 2 بلاش. انا نشكرك على الفوز ونحب نهني كل نصار نادي البنزرتي
وكذلك معناها الترجي والسي اف اف ليتوال على الكاليفيكاسيون. اليوم السي بي ميريت معناها امبلومون البلاصه في البلاي اوف. السي بي ليكيب اللي بامكانيات قليله بميزانيه ما تعادلش 10 ما يصرفون فرق اخرين. الديمونتر عمناوي والسناري نجموا نحلموا في تونس، نجموا ننجحوا في تونس من غير ما يكون عندنا برشا امكانيات، بكيب صغيره دي جون دو 20 بستاف واحد وامكانيات شويه، نجموا نحلموا. السي بي تعطي ميساج ديسبار للتوانسه الكل اليوم، نجموا نحلموا في البلاد هذايا اون بو ريوسير من غير ما يكون عندنا برشا فلوس. ولو حتى كي تكون عندك برشا فلوس زاد باهي سي مهدي. اي حتى كي تكون عندك برشا فلوس يظل ما تقولش لا. لو ميريت اللي اونكور يا عبد السلام، اللي اونكور بلو برونونسي كون تبدا عندك ايكيب هذاك البيدجي اللي قال 10 وواحد على 12 من فرق اخرين اي تو اريف افيغ سا. سي سا سي سكي بيرمي التوانسه باش يحلموا، خاطر التوانسه اللي عندهم فلوس ماهمش برشا ويحلموا ديجا، اما التوانسه اللي ما عندهمش فلوس هما اللي يحتاجوا يحلموا في البلاد هذه. ان شاء الله الكل نحلموا مع بعضنا. لكن اليوم مع تقديرنا للموقف نتاعكم ولحباء نادر البنزرتي، الموقف فيه بعض الغموض بعض الالتباس، حتى انه مكتب الرابطه ولجنته القانونيه بصدد الاجتماع الان لدراسه الموقف بخصوص المجموعه الاولى، حيث تساوى الترجي ونادي البنزرتي والنادي الافريقي في المركز الاول ب 29 نقطه لتحديد من يتاهل لمرحله التتويج. اشكال يطرح باستمرار اليوم، حتى كان معنا الاستاذ فتحي المولدي الخبير في القانون الرياضي قال مشى في بعيد، يعني قال مباراه فاصله بين الفريقين بين نادي البنزرتي والنادي الافريقي. ما موقفكم من هذه القراءات؟ شوف، اول حاجه احنا في نادي البنزرتي كنا كاتبنا المكتب الجامعي والرابطه وقلنا لهم في حاله تساوي النقاط شنو كيفاش يكون الكاليفيكاسيون، وعلى اساس ما لقيناش اجابه قلنا حتى ده حتى قاع وقبلنا الشيء هذا. اليوم لما طرحنا الشيء هذا وقلنا انه فصل 22 ممكن ما يطبقش خاطر بطوله استثنائيه كالاستيراء، الرد اللي كان من الجهه الاخرى انه لا، الفصل 22 لابد انه يطبق ويطبق بالكريتير سكسيسيف نتاعو. اليوم الفصل 22 في قراءته يسمع يرشح النادي هذا البنزرتي ولا الترجي التونسي، عليه خاطر نكملوا هذاك النمبر دو بوان بعد كما كيف الاولانيين. باش نحسبوا بالديفيرونس معناها بالكونفرونتاسيون ديريكت وبالنمبر دو بوان اللي هو 6 و5 بين ثلاثه فرق، هذا الريزولمون تاع كذا فرق. الكريتير الثاني اللي هو الجول ديفيرونس بارتيكولير سواء تحسب في لامي روتور قلت ديفيرونس بارتيكولير تحسب بين الفرق الثلاثه، وبيجي تحسب بين الفرق الثلاثه النادي البنزرتي عنده 0 والترجي 1 والكلوب افريكان موازنه. هذا هو اليوم الفصل 22 اللي اجتهدت برشا هيئات مديره على الدفاع عليه وفي نقاش قانوني كبير يدافع عليه. هذا اليوم نتيجه فصل 22. اما كي نقولوا نلغيو فصل 22 ونعملوا مباراه براج، نقول لك علاش كيفاش تحط الاسبيرونس الاولى تتعدى؟ انت معتمد على فصل 22 في الكريتير الاولاني. معناتها تمشي في الميني شامبيونا انت اذا كان تمشي في القانون يعني. اذا انت تقول ما طبقش فصل 22 نعم. بالنسبه للكريتير الثالث اللي هو الجول ديفيرونس، علاش طبقته في الكريتير الاول ورشحت الاسبيرونس ماله؟ ما يستقيمش. فما مساله واضحه، اليوم كملنا ثلاثه الاولانيين ما كملناش جوج، راك حسبنا النمبر دو بوان حسبوا بين الثلاثه والنمبر دو بوان ماركيو او كيسير بين ثلاثه كملوا الاولانيين، وباش نختاروا من يستحق من الثلاثه الاولانيين يتعدى البلاي اوف. وبالطبع الكريتير الكل يكونوا حسب المباريات على ثلاثه فرق، مش معقول معناها احنا نعملوا نتائج احسن بين الفرق هذيا وبعد نتعدوا. ماناش نحسبوا ما نقدرش نقولوا الكريتير الاولاني نحسبوا ثلاثه بعدين نتعدوا الكريتير الثاني للاخرين. ما فما حتى قراءه قانونيه في هذايا. انا نعتقد انه قرارات الرابطه وقرارات الاستئناف وقرارات التحكيم الرياضي حتى كيف نمشيوا لها باش تكون في ترشيح نادي البنزرتي. لذلك نعتبر ونهني جمهور نادي البنزرتي اللي العام الثاني على التوالي السابق بامكانيته قيل معاه نقولها الى ريز معناها كونفيرونس ليغا، والحمد لله يا ربي في تونس النجم ونحلموا وان بو استيري هذايا حتى كان عندوش امكانيات كبيره. شكرا للسيد مهدي بن غربية على كل هذه الإيضاحات، ويؤكد رسميا أنه نادي البنزرتي حسب قراءتهم القانونية هو الجدير بالمرور إلى مرحلة